الشهر اللي نزل فيه القرآن الكريم. مش عارفة؟ طب خلاص يا حاج، طب خلاص يا حاج، دلوقتي مالك دلوقتي ما عرفتش الشهر اللي نزل فيه القرآن. انت بقى اللي هتقول لنا بقى ايه الشهر اللي نزل فيه القرآن؟ رمضان. شايف يا بابا؟ شايف يا بابا؟ حبيب قلبي يا حاج، ده انت بسم الله ما شاء الله عليه. طب انت يا حاج عارف الجايزه اللي انت هتكسبها ديت ايه؟ مش عارف. انت عارف الجايزه ايه؟ لا. طب انت يا حاج فاضي؟ خلاص اهم حاجه شميت هوا وغيرت جو. اه بالك شويه. ايوه. طب تعالى بقى يا حاج بقى علشان اوريك الجايزه اللي احنا كسبناها ايه. دلوقتي يا عم محمود، في مشكله دلوقتي يا عم محمود. الله اكبر، ايه المشكله؟ اللي جاوب على الاسئله عم يوسف. بس هو عم يوسف قال لي هنكسب مين؟ هنكسب ملك. فنعمل ايه بقى دلوقتي؟ نكسب عم يوسف ولا نكسب ملك؟ والله ان هو يقول علي انا معاك، مش هتفرق معايا. ملك؟ ملك. ماشي يا حاج. طب اخطب منك عشان بنت حسن. انا اللي عايز اكل.